هلا، شلونكم؟ اليوم جايكم فيديو جديد، وبهذا الفيديو راح نقدم لكم حلول لغرفة الغسالات. بس قبل ما نبدي بالفيديو نتمنى ان تشتركون بالقناة وتفعلون زر الجرس على الكل حتى يوصلكم كل شيء جديد. اليوم ما راح نسافر لأي بلد، لا الهند ولا اليابان ولا أي بلد، راح نبقى في البلد اللي احنا بيه، وراح نشوف شلون نقدر نصمم غرفة غسالات مريحة ومنظمة. يلا خلينا ننتقل للكمبيوتر، خلينا نشوفكم التصميم. يلا. مثل ما تشوفون هاي الغرفة غرفة صغيرة، بس احنا سويناها لغرفة الغسالات. مثل ما نشوف هاي عندنا الغسالة والمنشفة، بس أبو ليليان راح يشرح لكم ليش خلينا الغسالة والمنشفة بهذا المكان. شوفوا، من الضروري جدا أن تكون مكان الغسالة وتكون مكان المنشفة بعيد عن مصادر البرودة، أي الشباك، أي مكان ثاني، الباب. ليش؟ لأنه بهيجي حالة راح يضطر الهيتر اللي موجود داخل الغسالة أو المنشفة للعمل أكبر من طاقته حتى يوصل درجة الحرارة اللازمة اللي هي عبر العقل الإلكتروني حتى يقدر يقوم بمهامه، وبنفس الوقت راح تصرف طاقة أكبر. طبعا هذا الشيء كان من ضمن اختصاصي ودراستي في السويد، واللي بعدها عملت في شركة إلكترولوكس السويدية المعروفة، ودخلنا دورات عليها فعلا، وصار عندنا نضوج بالمفهوم كيف نتعامل مع الغسالات والمنشفات في داخل المنزل. فهذه المعلومة طبعا من قلب الشركة، يعني من قلب المؤسسين نفسهم. هي مثل التدفئة، خصوصا الناس اللي بأوروبا لما تفتح التدفئة لازم البيبان تكون مسدودة، لأنه الظل إذا واحد يفتح الأبواب فراح تصرف طاقة كهرباء أكبر، راح يعني تسرب الحرارة للخارج، تسرب الحرارة فراح تعمل طاقة قوية كلش أكثر. فتصرف كهرباء. ولا تنسين هو بيه أيضا ثرموستات، هو يحدد درجة الحرارة وبعدين يفصل. زين، إذا هذا يبقى يشتغل فراح يصرف كهرباء أكثر. فهاي نفس الوقت. المعلومات حبينا نقولها للناس اللي ما تعرف هذا الشيء. مثل ما تشوفون هاي الخزائن اللي موجودة بجانب الغسالة والمنشفة هي خزائن لفرز الملابس، وطبعا هاي طريقة غير مباشرة حتى نعلم الأطفال النظام وتحمل المسؤولية، وشلون المنزل يندار من كل الأفراد العائلة، مو بس من الأم أو الأب. لازم الأولاد همين يتعلمون النظام والترتيب وتحمل المسؤولية. فهم موجودة مثل ما موجود على كل خزانة بلاك كولر وايت، يعني الأسود والملون والأبيض، فهم راح يشوفون ملابسهم والألوان اللي موجودة ويخلوها بالمكان الصحيح. بهاي الطريقة طبعا علمناهم النظام وتحمل المسؤولية. طبعا مناسبة هذه الخزائن هي من يعني خلينا نقول انه تكتفي بالملابس انه تنفتح الباب، وراح اشوفكم اياه بالفيديو في نهاية هذا الفيديو. انا سويت لكم اياه كانيميشن، انه تنفتح الباب، ممكن تنسحب الصندوق اللي بداخله، وممكن ان يؤخذ الى الغسالة، وبعدين يعني ما راح تتعب. سوينا فتحتين بكل خزانة، فتحة الفوق للكبار وهاي الفتحة الثانية للأطفال، يعني بالضبط، حتى حتى يقدرون، لأنه عالية عليهم الصيف فخلينا لهم فتحة ثانية. فوق الغسالة عملنا نوع من انواع الرفوف يعني أكيد خلينا كل نقول شيء تفيد. في كثير من الامور انه ممكن نخلي بها مواد الغسيل مثل ما نشوف هنا. طبعا احنا سويناها بطريقه مبسطه حتى يعني بس للناظر بس حتى طبعا هو يشوفها. اللي يحب يسويها فأكيد يعرف بالضبط شنو المستلزمات اللي اكيد تليها، بس احنا اكيد، خليناها كنوع من أنواع كنوع من انواع التكملة التكمله. للديكور يعني. بالضبط، ممكن تكون خوليات، مناشف، اي شيء المناشف، ثاني، بالضبط. او حتى هذه اللي هي مال تنشيف غسيل المواعين يعني ايضا. بالضبط. فهذا ايضا جزء مهم داخل الديزاين.
خلينا ننتقل إلى الجانب الآخر من الغرفة ونشوفكم شنو اللي هنا صممنا. طبعا بالمناسبة هذا الجزء كلش مريح لربة المنزل أو أي شخص راح يقوم بغسل الملابس. هاي طبعا طاولة هي معلقة، احنا يعني فتحناها لما وحدة تخلص غسل الملابس وتنشيفها فلازم تقوم بطيها، فخلينا لها هذا أو هاي الطاولة حتى هنا تقوم بطي الملابس وخلينا طبعا لما تخلص أكيد راح ترجع تخليها على الحائط، يعني مو إلا تكون هيجي بهالطريقة، يعني راح تنزل لي جوا تنطوي إلى الحائط وبعدين من تحتاج ممكن تفتحها مرة أخرى. نعم. ومثل ما تشوف همين خلينا فوق هاي الجزء همين حلو لما واحد يريد يكوي القميص أو البنطلون أو أي شيء يريد يكوي ممكن إنه يخليها ويعلقها بعلاقة الملابس هاي. يعني نظام حلو، واحد يعرف رأساً واحد ياخذ يروح يخليها بالكنتور يعلقها والملابس المطوية تنضم، وبهذا الطريقة يعني في شيء حلو أكيد. وسهل. وأكو شيء مهم أيضاً أريد أضيفه، إنه من أيضاً تنكوي الملابس هي تكون يعني تقريباً بها نوع من أنواع الرطوبة، فلما تتعلق هنا أكيد راح تنشف وراح تخلص من الرطوبة، وبعدين نقدر ننقلها إلى الخزانات الملابس حتى لا تكون هناك ريحة رطوبة داخل الخزانة الملابس بالنهاية، لأن هذا مكان مفتوح مهما يكون مكان مفتوح. وأيضا ممكن أن درجات الحرارة الموجودة بداخل الغرفة فممكن أن ينشف بسرعة ويخلص من الرطوبة بسرعة. طبعا احنا اختارينا هذا النوع من أنواع التغليف الحائط اللي هو خلينا نقول مثل الكاشي يكون، ولكن هذا يكون بلاستيكي. هذا النوع طبعا جميل جدا وممتاز جدا وسهل تثبيته على الحائط. يعني مثلا لو عندك انت حائط قديم بكاشي محل وما عاجبك ممكن تستخدم هذه النوعية حتى ما تتعب، وأيضا ما تكون لك تكاليف ثانية، وحتى الشغل مالته يعني مو شرط انه الرجل هو اللي يقوم بهذا الشيء، ممكن المرأة نفسها تقوم، لأن هو أصلا بلاستيكي والتقطيعه يكون أسهل وبنفس الوقت هو عازل للرطوبة ومحافظ على الحرارة. وحقيقة احنا زرنا المكان وحبيت أن أشوفكم شنو هذا نوعية الكاشي مثل ما نقول. خليكم وتابعوا الفيديو. جاي أشوفكم هذا، شوفوا دم بلاستيك اللي هو يصير للحيطان يا شباب، للحيطان. هذا شوفوا شلون هسه مثلا هذا مال أرضية بس هذا يفرق، هذا للحيطان. فتشي روعة فتشي روعة. وهذا السعر مالته شباب. شوفوا هاي واحدة من التفاصيل. شوفوا هنا شو يقول لك هنا شلون تركبه بهذه الطريقة، وأيضا ضد المي 100% معازل عن المي. فتشي روعة فتشي روعة. يعني هو الباكيت كله ب43 تقريبا يطلع. فشوف هاي العرض 25 120 8 و10 ويسوي لك متر 2.4 متر مربع 2.4 متر مربع. يعني فشي كلش راقي. واكو نوعية ثانية اللي هي هذه يا شباب، شوفوها هذه نوعية ثانية شوفوها ايضا نفس الطريقة، ولكن هذه تختلف طبعا من نوعيتها من شركة الثانية. هذا ايضا بس هذا اغلى شوي 74 سعره. و خلينا نشوف يسوي لك هذا، شوف متر و95، يعني هذا غالي شوي نوعا ما. وشوفوا حتى استخداماته اعتقد بالحمامات، شوفوا بالحمامات يقدر واحد يستخدمه وكل شيء يقدر يستخدمه. هذا من الحمامات بنقشة الحجر بالضبط. اي يعني كأنما واحد بدل ما يخلي الحجر يستخدم هذا. اي شوفي هذا مرمر، هذا بنقشة المرمر يعني وسهل التنظيف كل سهل. صح هو غالي شوي، انا اعتبره يعني نوعا ما غالي بس يبقى عمر يعني هو هذا. بس شوفه شي روعة. بالنسبة الأرضية طبعا هي
خل أقرب لكم إياها حتى تشوفوها. شوفوا طبعا استخدمنا هذا النوع من الكاشي مثل ما نقول أو البلاط مثل ما نسميه باللغة العربية. هذا يكون أنتي سليب يعني مضاد للتزحلق، يعني أي رطوبة أي ماء أي شيء ما راح تضر. يعني هو مو من نوع الكاشي اللي خلينا نقول يكون لماع أو مصقول بطريقة بحيث إنه الشخص من تكون أكو مي عليه الشخص يمر فيزحلق ويسبب لنا مشاكل. فسوينا هذه اختارينا هذا الشيء لأن هذا من الضروري يكون، وخاصة من تكون غرفة غسيل الملابس فأكيد ممكن تكون هنا قطرة مي قطرة شيء، يعني ممكن تكون تصير، فحتى نتجنب الحوادث. نتمنى أنه الفيديو يكون عجبكم، ونتمنى مشاركتكم همين، تفعيل زر الجرس ولايك وتعليق حلو من عندكم، حتى تعليقكم هو اللي يشجعنا على أنه نقدم الأفضل. نشوفكم بالأسبوع اللي يجي. أكيد ما نعرف إذا كان في البلد نفسه أو راح نهاجر. خليها مفاجأة، خليها مفاجأة أحسن. نشوفكم الأسبوع الجاي. أوكي. باي باي.